يقال سيدي ربي ديال الآية 59 ديال سورة مريم السيرة غدا نشتاقين آية مثلا يقال فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إينادي كرد يون الخلف يون القوم مدن الخلف معناه روحني مجورة وغيدو يجديد. فخلف من بعدهم خلف خزركات في ثلاث مسائل استريازاي أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. رجع انتصرني تبعين الشهوات نفسي غيين ديت وغيث رجع انتصرني خطر دينا تصاليث مرة إكس عندنا زي مرة تسجلوا كذا قرروا الدين وين يخدم تصاليث سكني تيقي حي وتسجل الأركان النظام الزكاة الصوم ذي الحج الصدقات أو كل ما في كيس الزلة الصاليث الصلاة عماد الدين من أقامها فقد أقام الدين ومن تركها فقد هدم الدين. إذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم صار كيس تيماس وتاخذ الدينيس وتقر الدينيس. إذا أرتبط صوت قاعد صاليث نغير نعم صوت قاعد صاليث مثل اتصل عباد الدنيا تتظلل اتصل اشحال الكفار مليار و800 مليون دينسيم الباقي قال 70 مليار شحال يدي يقول لي مثلا 50 مليار و200 ماشي دينسيمان 50 مليار و200 ماشي دينسيمان. اذا ويجيني كفار ناس دار ربي دخس من اكل ملان كامل. اذا ودخل دينسيمان اتصل تظلل غش لا اله الا محمد رسول الله توصل الزراره ولا عبد الزراره كاع تظل كيش معناه يجزمي جالس سيدي ربي شعر العلاقه في جالس ربي. انا كان مثلا انك بيننا وبينهم الصلاه من تركها فقد كفر. قال لنا الكفار تظليت وين جا تظليت يكفر. اذا وين الزراره يجزمي سيدي ربي ثقيل وكان كاع تظليتنا نغيا نعم كاع تظليت وكاع تظليتني ظليت مثلا داخل كوي ذاك يتظلان وذاك كثرة دين شي من دنشتاقي إلا ما رحم ربي. ترى ساعة الخشوع هذه تصلي والساعة الخشوع هذه تصلي مثلا ما أدري إياك نعبد وإياك نستعين ضمير المخاطب السيد ربي الخالق سبحانه وتعالى. ولكن لو ماشي نتسلى إما نهدر الدونيت نهدر الفعل التجارة نهدر الشغل نغير جواب النغد ولاو النغد يخام النغد فلان نهدر واش نقرأ إياك نعبد وإياك نستعين يهدينا الصراط المستقيم واش نقرأ هذا المستقيم نكون لو ما شاء الله وصيلا نغادر إذا كان غاديدو غادي ربي إن شاء الله مثلا. إذا فصلت مسعى الخشوع تصلي يموثن فصلت يموثن تقبل يا ربي ذا شيء الروح تصلي فيه مثلا الروح تصلي بالخشوع ما تقدر ديما تهدر سيدي ربي ما تقولوا ايش الخشوع تصلي فيه تموت تقبل يا سيدي ربي ما تهدر ذي عبد زيد سالونيش وديش محسيسه انا بس سنه تفكيد كرام بعد شو تزيد على له وديت سكانه وتمقيضه وسيدر انا زايد. وكذلك الخشوع ونسعى الخشوع وسيدي رجال سيدي ربي غاسي الناس يهدين الصراط المستقيم ما كانوا سينا تلقيناه. اذا الخشوع في السياده اللي مثلا تظليف سكن ايدين هون في الفحشاء والمنكر يقرض سيدي ربي ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر لان التصريف تنهود في الفحشاء والمنكر تنهود فين ندير في كيف سيدي في ربي دكواس 50 برد دكواس اختعاس ذا عساس إنسي تصليتيس الفجر الظهر العصر المغرب العشاء الجمال تذكرها عشان ما تتصل أذكر الزر الفجر وتسمع مصر العشاء تتصل أكثر عشر مرات قوس أكيد إنهم في الحشاد المنكر وتسافر ضرا وتخدع ضرا وتشكي ضرا وتشغش ضرا وتصدر بشوا وتصدر ضرا والديني وتصدر ضرا جيرانك وتخلف ضرا الوعد وتشكي ضرا وتسمق ضرا غير الحرام وتحضر وتشهد ضرا شهادة الزور وتسك ضرا فوسدي قوث مثلكين شيما وتخدم ضرب وين يقرب بالمحرمات كان وين يتحرم من مرة وتخدم ضرب كامل اكيد انه هو تصلي اثنين ولكن ممكن نهار تصلي فيه اما كان شويه يدير 10 مع الكل الجوا معنا مره شهور او كل جوا معنا شهور كامل او ولكن ولاش تمسايو نخدمها وياش تمسايو نخدمها او كي يقولوا درك نخدم 100 مره يعني ما يقولوا تصلي تنوح الجوا معنا مره شهور. اذا نضقع تصليتنا غير نعم نضقع تصليت خطر يند النبي صلى الله عليه وسلم من لم تنهاه صلاته عن الفحشاء والمنكر فلا صلاة له. يند ماذا قال له كي دنهار وين دنهار تصلي صلاه في الفحشاء والمنكر في الفعايل اللي نديرها يند حسب كان اوري الظل لا هكايا. اذا نهار نضقع تصليتنا غير نعم. اذا فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه نضقع تصليت
ذا شو يدبينوض كاع تظليت ذا تبع الشهوات النفسية، تبع الشهوات النفسية لنا كان تظليت غادي وخرا وسن فين نديرها وسن قال انا زي تبع الشهوات النفسية لنا واتبعوا الشهوات السبب فين تبع الشهوات لنا ضل كاع تظليت الواد اندث فوق تمسات البعيد عن ربي يجي المؤمنين إن تغرف وباغي في غرف الدول فسوف يلقون غيا. إذن أتبعنا غرف وغير من بعد أشي قريون أشي متهنا غالا أشي مولش البركة ذي الرزق أشي مويش التقثنية هي كات أشي البعيد عن ربي يجي المؤمنين الكوارث دي الدنيا ثين غفتين. نعم فين دي حلال عبد شوفوا سيسنا عقلية كبيرة يقال سيدي ربي وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ونعفو عن ويعفو عن كثير أين يكون يوم سيفا السنوني في دقوب يالوكم يقصر مرة شوين يتخدم كيجينا. إذن أنشتكي مرة كل سيدي وقول قاعد ظالي فخلف من بعدهم خلفون والخلفة كي دواجي لنا قال نسعى عيشة الساقية يقسم روح إن يمزوراني يكتب عن أفريد سيدي ربي من بعد يدفع الرجال نظام إذا الخلف يقضي عن تظليث كينا يشارد النبي واش بيحصل الله عليه وسلم الناس يا جبريل الناس أصدق كاع الأمة وتظليث خاطر دايما يوصف الظليث أول شيء نقارون اسمي يقموث أبي الصلاة وما ملكت إيمانكم غربة التظليث خاطر تساليت أنا كوني عسلو خدم على بوين ندير خدم حاجة بوين العالية إناس أصدق كاع الأمة وتظليث يا جبريل إناس جبريل عليه السلام يا رسول الله إناس الأمة إنيك أذكر الأقوام ذي الأمة إنيك أذكر الدين سلسل كماريس غاف شويط من الدنيا الدين نسلك وتفكنا عاف شويط من الدنيا أقرأ لا نسعيش ديك السيد مثلا. إذن ما نخدم تحاليل فايقة لا يضر المرة بدوني أنا عقلتين دي السيس يعبد شوفوا سيس هي أنفع عندنا ربي بدل غير وين دينا ربي كأن ذنيت مثلا ثبت أدنو غاي غير فريض ربي أنه غاية نزينا وين دينا النبي صلى الله عليه وسلم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أنثب عين دينا النبي صلى الله عليه وسلم وأنثوب عندي قرثوب ثاني المؤمنين مرة من غاية أروين دينا سيدي ربي غادي يزيف لنا شوين العين غادي يجدل يقال نسعي شوين الهان هذه فرج في الله سي خير. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. ماذا قلنا نجدل غير وين العيا سيدي جد سيدي ربي وين العيا ماذا قلنا وين طفي يلف نرقى الزفا وسافو أنجوم غفر وحنا انظر راسي ربي يقنع في قلب إذا ما انظر كي مثلا أغدي يهضر بنا الوفريد يسغد يا ربي غير الدين يسغد جميلا